السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في هذا الدرس هذا اللي غيكون اونلاين ان شاء الله. حنا ديجا راه كنا درنا اون بريزونسيال في القسم، ودابا بحكم الظروف اللي حنا فيها وبحكم هاد لا كريز سانيتير دونك غادي نعاود نحطو لكم في اليوتيوب و تشوفوا نتوما تكملوا تعاودوا تخدموا المسائل ديالكم. الوغ نبداو على بركة الله لي طرافو دو فان ديكزارسيس. دونك البلان غيكون على هاد الشكل. غادي نبداو بلي زامورتيسمون، نمشيو لي بروفيزيون، غادي نساليو بلا ريغولاريزاسيون دي برودوي اي شارج. بالنسبه لي زامورتيسمون غادي نشوفو ديفينيسيون، la valeur d'origine, la durée d'amortissement, le taux d'amortissement, la dotation ou bien l'annuité d'amortissement, cumul d'amortissement et la VNA, la règle du prorata temporé, le plan d'amortissement ou le mode d'amortissement liquénine ou la sortie des immobilisations amortissables. Bdao la définition. Donc l'amortissement est la constatation comptable de la dépréciation des immobilisations, c'est-à-dire l'amoindrissement de sa valeur. Elle permet d'en assurer une éventuelle reconstitution. Donc je n'ai l'amortissement. Il y a une constatation comptable de la dépréciation des immobilisations. Il y a un او واحد النقص او الضعف في القيمه ديال هاد ليموبيليزاسيون هادي. elle peut résulter de l'usage du temps ou du progrès technique ou toute autre cause dont les effets sont jugés irréversibles. donc هنا هاد l'amortissement ممكن انها تكون على l'usage le temps le progrès technique وهي irréversible يعني لا رجعة فيها. دونك قلنا ان الامورتيسمون هو واحد النقصان ديال القيمة ديال ليموبيليزاسيون لا رجعة فيه، و بيان سور اون فونكسيون ديال لو طون ولا ديال لوزاج ولا ديال شوف المسائل غادي نشوفوهم من بعد. Donc les éléments amortissables, شنو هما هاد les éléments اللي كنطبقوا عليهم l'amortissement. Les immobilisations en non-valeur, bien sûr le rubrique 21 les كاينين mais sur un délai maximum de 5 ans يعني ما نفوتوش 5 سنين. Certaines immobilisations incorporelles, rubrique 22, ou certains immobilisation corporelle rubrique 23. وكيف ما لاحظتوا معايا اننا كاين واحد لو مون ديال certains éléments ne sont pas amortissables puisque leur dépréciation est provisoire et incertaine. يعني ان هاد لي زيموبيليزاسيون ماشي كلهم كنطبقوا عليهم لامورتيسمون اللي كاينين سوا في 22 سوا في 23 ماشي كلهم. علاش؟ لان هذيك الديبريسياسيون او هذاك النقص اللي كيكون في القيمه ديالهم ما كيكونش سيغتان يعني ما كيكونش مؤكد، يعني حنا ما متاكدينش منه انه ممكن نضيعوا في هذاك القدر، غير كنقولوا نقدروا نضيعوا نقدروا. دونك هادو ما يمكنش نطبقوا عليهم لامورتيسمون. غادي نشوفوهم اللي هما بحال تيران. دونك التيران حنا كنعرفوا ان اي ارض او اي هذا فالقيمه ديالها تقدر تزاد تقدر تنقص، يعني ملي كنقول ان القيمه ديالها نقصات راه تقدر تنقص ونقدر عاوتاني ندوز واحد شهرين 3 شهور عام عامين قيمه تولي مضاعفه. الفون كوميرسيال، فون كوميرسيال يعني عندي واحد القهوه مثلا عندها واحد الاسم ديالها وعندها الكليون عندها كذا عندها كذا، وقعت شي حاجه ربما حدايا ربما هذا، دونك نقص ليا الكليون ونقص ليا هذا. دونك فون كوميرسيال كتنقص لي القيمه ديالو. ويقدر يكون العكس، يعني تقدر تكون عاوتاني وقعت شي حاجه اخرى اللي هزات ليا من القيمه ديال
ديال فون كوميرس. مثلا انا كنبيع شي حاجه في واحد البلاصه ربما ما عندهاش ناس بزاف، وداروا حدايا شي حاجه اللي ممكن انها تجيب الناس، دونك ولا عندي الناس كيجيو لهاديك البلاصه اللي حدايا، دونك ولات القيمه ديال المكان ديالي غادا ترتفع، والعكس. دونك هذا ما نقدرش نطبق عليه لامورتيسمون لان القيمه ديالو تقدر تنقص تقدر ما تنقصش. ولي زيموبيليزاسيون فينونسيير، دونك لي زيموبيليزاسيون فينونسيير يعني شي حاجه اللي عندها علاقه بالفلوس، شي حاجه اللي عندها علاقه بالفلوس. دونك انا ما كنقدرش نقول انها غادي تنقص 100%، ما كنقدرش نقول انها غتزاد 100%، دونك ما نقدرش نطبق عليها ما نقدرش نطبق عليها لامورتيسمون. نشوفوا لا فالور دوريجين. دونك شنو هي لا فالور دوريجين بالنسبه للامورتيسمون؟ لي برينسيپ ديفالواسيون دي زيموبيليزاسيون à leur valeur d'entrée. Donc شنو هو لي برينسيپ اللي كاينين؟ لو كو d'acquisition. دونك شنو هو لو كو d'acquisition؟ لو كو هو القيمه او الثمن، لو كو باش تقام عليا هاد لاكيزيسيون باش شريت. اش كيساوي هو البري داشا نت دي ريدكسيون كوميرسيال، يعني بري داشا نت يعني من بعد لي ريدكسيون وبعد كاع داكشي كامل اللي كيدار باش شريت. كنزيد عليه لي فري d'installation, les frais de transport, les frais de montage, les frais d'importation, les TVA non récupérables. لاحظوا معايا ان لي TVA non récupérables كتزيد عليه TVA non récupérable. دونك شنو هي TVA non récupérable TVA récupérable؟ دونك هذا هو ماشي الدرس ديالنا، غنشوفوا هادشي من بعد ان شاء الله في فيسكاليتي. دونك هذا هو لوكو بشحال تقامت علينا هاد لي موبيليزاسيون، يعني كاع داكشي اللي حيط بها كنجمعوه مع الثمن باش شريناه. Les actifs produits par l'entreprise pour elle-même sont comptabilisés à leur coût de production. Donc ملي تصاوب الشركه شي حاجه صوباتها، المهم الشركه كتصاوب شي حاجه، مثلا كتصاوب دي فواتور، مثلا كتصاوب دي بي سي، دونك صوبات واحد البي سي بيان سور ملي كتخرج تبغي تبيعو راه غادي تربح فيه. ولكن الا خداتو ليها هي وطبقات عليه لامورتيسمون كتطبقوا عليه بلو كو دو برودكسيون، يعني باش تصاوب، يعني باش تقام عليها فاش تصاوب. هادشي غنشوفوه حتى هو في الكونطا اناليتيك، ثمن الانتاج. فوالا. La durée d'amortissement. Donc, je n'ai la durée d'amortissement. Il s'agit de la durée conventionnelle de dépréciation de l'immobilisation. Il y a des modèles اللي كندوز باش ندير la dépréciation ديال de l'immobilisation. Donc, durée de vie N d'une immobilisation amortissable selon les dispositions du CGNC et donc durée de vie probable ou bien durée d'utilisation propre à l'entreprise. Donc هي كتكون واحد durée de vie يا اما probable كنحددوها على حسب لي فاكتور فيزيك ou bien لي فاكتور ايكونوميك، او واحد لا durée d'utilisation propre على حسب السياسه. donc elle est choisie en fonction de sa politique. donc على حسب السياسه ديال الشركه كيفاش كتخدم كدير داك لا ديوري دو في. دونك لا ديوري دو في بيرمي دو ديتيرميني لو طو دامورتيسمون، يعني باش نحددو لو طو دامورتيسمون خصني نكون عارف لا ديوري دو في شحال. لو طو دامورتيسمون دونك شنو هو هاد لو طو دامورتيسمون؟ désigne le nombre d'années d'utilisation exprimé en pourcentage. Elle est calculée comme suit. Donc le taux كيساوي 100 sur n. ديما ملي كناخد نبغي نحسب لو طو كندير 100 sur n. شنو هي n؟ n هو عدد السنوات اللي كنختارها او كتختارها الشركه باش دير لامورتيسمون ديالها. لا دوتاسيون، دابا غنشوفوا شنو هي لا دوتاسيون او بيان لانويت. دابا غندخلوا في المصطلحات ديال لامورتيسمون. دونك لا دوتاسيون ou bien l'annuité, ممكن نقولوا على la dotation, ممكن نقولوا على l'annuité. Donc il s'agit du montant annuel de la dépréciation. شنو هو المبلغ اللي
كينقص كل عام. Il s'agit du montant annuel de la dépréciation. La dotation aux amortissements peut être fixe, donc constant, ممكن تكون ثابتة ou variable. يعني ممكن تكون ثابتة أو متغيرة en fonction du système d'amortissement. يعني على حسب السيستم اللي دايرو نتا ديال لامورتيسمون غادي نشوفو على حساب لو مود d'amortissement. دونك غادي نشوفو كيفاش تا هو قادم من الدرس. Donc, si elle est fixe, sa formule de calcul est comme suit. Donc, il est qu'un fixe. Tout le bel. L'amortissement, il est qu'un loto, ou il est qu'un le mode d'amortissement fixe, ou il est qu'un l'annuité fixe. Donc, la dotation, c'est la valeur d'origine, VO, fois loto, fois N sur 12. Exemple. Supposons qu'une entreprise achète un camion pour 100 000 dirhams hors taxe le 1/1/2019 et que la durée de vie probable est de 5 ans. La dotation annuelle fixe dans ce cas sera de 20 000 dirhams et au bout de 5 ans, ce matériel de transport sera totalement amorti. يعني إلا خديت عندي كاميون كيسوى 100,000 درهم خديناه لو 1 جانفي 2019 وغنامورتي على 5 سنين. يعني كل عام شحال غادي تمشي ليا؟ غادي تشد ديك 100 تقسمها على 5 غتعطيك 20%. دونك هنا 20%، هاد 20% غتضربها في 100,000 غادي تعطيك 20,000 درهم. Le cumul d'amortissement. D'abord, ça n'a pas le cumul d'amortissement. Donc, on a la dotation, on a la durée, on a l'auto, on a la dotation. D'abord, on a le cumul d'amortissement. Le cumul. Le cumul, c'est le تراكم باللغة العربية. cumul هو تراكم. بحال دابا مثلا واحد الشخص كيدير مدخرات، كيجمع فلوس. دونك كيجمع لي حاجه اليوم ولا حاجه هاد الشهر، الشهر الجاي، الشهر اللي وراه والشهر اللي وراه. دونك في الاخير ملي يحل يشوف شحال جمع، هذاك كيتسمى كيمول، يعني تراكم ديال داكشي اللي جمعو. هنا عندنا كيمول دامورتيسمون. شنو هو كيمول دامورتيسمون؟ هو التراكم ديال دوك لي زانويتي اللي حنا درناهم. دونك نقراو لو كيمول دامورتيسمون اي لا سوم دي زانويتي constatées depuis l'acquisition de l'immobilisation. دونك من نهار شريتي l'immobilisation. دونك داكشي اللي درتي ديال لامورتيسمون عام ورا عام ورا عام كتجمعهم في الاخير كيتسمى لو كومول دامورتيسمون. او بيان الا بغينا نحسبوه بالعلاقه ديالنا شنو هو؟ دونك الكومول دامورتيسمون كيساوي لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا دي سور 12. دونك هنا كانت عندنا ان سور 12، هنا دي سور 12. شنو هي هاد دي هادي؟ دي هو عدد الاشهر. Donc D désigne le nombre de mois durant lesquels le matériel a été utilisé. من نهار خديتي ديك ليموبيليزاسيون، يعني كتحسب عدد الشهور من نهار خديتي حتى الوقت اللي قالوا لك حسب فيه الكيمول ديالك. يعني تقدر تضرب 24 شهر، دونك تقدر تضرب 36 شهر، تقدر تضرب 48، تقدر تضرب 35. دونك على حسب امتى انا غادي نحسب الكيمول من والى. هذا هو ما يخص الكيمول. قلنا الكيمول هو انه تراكم ديال لي زانويتي. لا في ان ا، شنو هي لا في ان ا؟ هي لا فالور نيت دامورتيسمون، يعني شحال بقات ساويه لا فالور نيت، شحال بقات لا فالور ديالها من بعد ما تامورتات. دونك لا في ان ا il s'agit de la différence entre la valeur d'origine، يعني الفرق ما بين لا فالور d'origine et le cumul d'amortissement، يعني بشحال شريتيها وكتنقص منها داكشي اللي تامورتي فيها اللي ضاع فيها. دونك داكشي اللي بقى كيتسمى لا في ان ا، لا فالور نيت، يعني شحال بقات ساويه comptablement bien sûr. Nardo, une application. Donc l'entreprise ABC acquiert une machine dont le prix s'élève à 144 000 dirhams TTC. L'entreprise a déboursé les frais connexes suivants. Donc frais de transport 8 000 dirhams, frais d'installation 15 000 dirhams, frais d'importation 7 000 dirhams. La durée de vie probable est de 5 ans.
date d'acquisition le 1er janvier 2014. دونك هاد لونتربريز شرات واحد لا ماشين بثمن ديال 144 درهم اور تاكس او بيان سور تي تي سي. لونتربريز ا ديبورسي لي فري كونيكس سويفون. دونك هادو هما لي فري اللي كاينين ولا دات داكيزيسيون و لا ديوري دو في هي 5 سنين. travail à faire, calculer la valeur d'entrée de la machine. Donc, c'est la fois de la machine, calculer le taux d'amortissement, c'est le taux d'amortissement, la première annuité d'amortissement, ou le cumul d'amortissement, ou la VNA. C'est un calcul. Donc, on a vu le coût d'acquisition, ou داكشي اللي خسرتو حتى دخلات عندي ديك لا ماشين او داك ليموبيليزاسيون. دونك هنا عندي الثمن باش شريتها وهذا عندي شنو خسرت عليها، ولكن رد البال ان هنا الثمن تي تي سي، وحنا قلنا انني كنحط المونطون تي تي سي الا كانت التي في نون ريكوبيرابل. اما في هذه الحاله هنا التي في ريكوبيرابل، دونك خصني نحيد لا تي في. Le coût d'acquisition ou prix d'achat hors taxe, frais d'installation, frais de transport ou le frais d'importation. Donc, كيفاش كنديروا hors taxe هو الثمن مقسوم على 1.2 زائد دوك لي frais اللي خسرت غتعطيني 150,000. لو طو d'amortissement قلنا هو 100 sur n، هي 100 sur 5 لأن عندي 5 ans كتساوي 20%. L'annuité d'amortissement, كتساوي la valeur d'entrée fois le taux d'amortissement. وأنا عندي 150,000 هي هادي fois 20% اللي هو هذا كتساوي 30,000. Cumul d'amortissement au 31/12/2015 هو cumul ديال 2 exercices كتساوي 2 annuités. لأن علاش؟ دابا انا امتى داخله عندي؟ شوفوا معايا، داخله في 2014 يعني ضربات 2014 وضربات 2015 يعني ضربات 2 زيكزارسيس هي 2 انويتي، يعني لانويتي ديالي هي 30,000 درهم وغنضربها في جوج غتعطيني 60,000 درهم، يعني ضاعت ليا 60,000 درهم في لا فالور ديالها. لا فالور نيت دامورتيسمون شنو هي؟ قلنا لا فالور نيت هي لا فالور دونطري ناقص لامورتيسمون كومول، يعني الكومول دامورتيسمون الحدود داك الوقت اللي طلبوا منك. انا الوقت اللي طلبوا مني هو 2015، دونك عندي تامورتا فيها 60,000 درهم وساويه هي 150 باش تقامت عليا. دونك 150,000 درهم ناقص 60,000 درهم كتساوي 90,000 درهم. هذه هي لا فالور نيت ديالها. وبهذا نكونوا سالينا الفيديو الاول. الى الفيديو الثاني ان شاء الله اللي غادي يكون خاص بلا ريغل دو بروغاتا. الى ذلكم الحين استودعكم الله والسلام عليكم.